وانت شغاله خليكي واثقه في اللي انت بتعمليه ان هو هيطلع مظبوط. دايما يا جماعه حتى في حياتكم لو انتوا بتثقوا في الحاجه اللي انتوا بتعملوها هتعملوها. لو شكيتوا للحظه كده خلاص انسى. اذا كان انت مش واثق في اللي انت بتعمله عايز ايه تاني؟ يبقى انت مش هتعمله. مش هتعمل اساسا. ايه بقى اللي هنا ده يا عم مستر؟ مرة جاي بس يا جماعة تمام؟ مش سيئة أسوأ.